جميع في المنازل وجميع الملابس. والله ما نجيب. سير يلا. فيروس كورونا فيروس خطير، ما يمكنش تستسلموا به. التعامل معاه لازم علينا ناخذ الاحتياطات الضروريه. عندك فؤاد بحال ورقة يعني تجيب. الله يرضي عليك، هادشي راه فيه الضرر ليكم وللجميع، راه كلشي غادي يصح. راه البارح جينا مع التسعود وكنلقينا نفس المشكل، واحد عاوتاني اليوم تنهضروا، راه ما يمكنش، راه الا ما نضربش غير واحد راه كلنا غادي نزيد. الله يرضي عليك، واش راك دابا غتحكي معانا؟ دابا حنا غادي نجيو ناكلو. لا حول ولا قوه الا بالله.